هل أنت من الناس اللي بتحس إنه جيناتك هي اللي مخليتك سمين؟ اسمع هذا الفيديو إلك. دراسة من American Journal of Clinical Nutrition بيّنت إنه حتى الناس اللي عندها استعداد وراثي وجيني للسمنة مستحيل يزيد وزنهم ويصيروا سمينين إلا إذا اجتمع معه نظام سيء للحياة. فهم شبهوا إنه الجينات زي المسدس، أنت معك المسدس ولكن مستحيل ينكبس الزناد إلا إذا بيئة والعادات هي اللي بتكبس الزناد، ولذلك لن تنطلق رصاصة السمنة إلا إذا أنت أطلقتها بسبب عاداتك. فإذا أنت من الناس اللي عندها استعداد جيني، أنا راح أحكي لك شو تسوي. أول شيء بدك تعمله، بدك تتحكم في كمية الكربوهيدرات، بدك تحسب سعراتك الحرارية وتعمل عجز في السعرات الحرارية، وبدك تلعب رياضة مقاومة و cardio الاثنين مع بعض. بدك تنام بشكل جيد، أعطي أولوية للنوم في حياتك، وابدأ دائما حاول ابني عادات ولو صغيرة شوي شوي، وطور هاي العادات شوي شوي، تتراكم مع الأشهر ومع السنين. وما تضلك تلوم جيناتك، لوم نفسك وابدأ غير من عاداتك، وشوي شوي راح توصل لأحلى جسم في العالم. وإذا بدكم نساعدكم في ال super human لتوصل لأحلى جسم في العالم فعليا وتحرق عندك كل الدهون، ابعت كلمة سوبر وشوف ال link الموجود عندنا في ال bio إذا بدك تعرف كل أسرار الصحة. تابع حسابنا. مع السلامة عليكم.